تاع ولاد ورقله كاع ما عجبوكش. انا فتاة من ورقله سمراء جامعيه، اريدك ان تساعدني في البحث على زوج صالح من الهند. زوج صالح نصيبه لك في الهند. اريد ان اكمل ما تبقى من حياتي في الخارج وجزاك الله خيرا. نجيبوا لك جانيتو يتزوج بك انتيا. جانيتو هو اللي يوالم لك. يعني ولاد ورقله كاع ما عجبوكش، ولاد جانت ما عجبوكش، ولاد طامناست ما عجبوكش، ولاد الجنوب ما عجبوكش، ولاد الشمال ما عجبوكش، رجال تاع الجزائر، تاع المروك، تاع تونس، تاع ليبيا، تاع الكويت، تاع مصر، المسلمين في اندونيسيا، في ماليزيا، وين رايحه للهند؟ يا سبحان الله. وقيل شبعتي انت من اللحم تاع البقره الهنديه، وقيل كبرتي مع الافلام تاع جانيتو، على بها لصق لك هذا الراجل تاع الهند. ونزيد انا اللي نعاونك. الله يهديك يا اختي، يا تقعدي في الجزائر هنا، ما كان لا هند لا والو. دوك يجي يخطبك واحد ويديك. الله يهديك.